ان بعض المتنطعين تلقاهم كاتبين مقالات قال لك الامارات عندها 1000 مليار، وكيفاه دولة عندها 1000 مليار والميزانيه نتاعها مش عارف 10000 مليار، وكيفاش حنا نقدروا عليها، ولو كان تحرك لنا غير 50 مليار ولا 60 مليار طيحنا. طيحك انت، ما طيحناش انا. احنا ملايير العالم ما طيحتش الجزائر في 54 يا سي محمد. وما نتباعوش وما نتشراوش، ما نتباعوش وما نتشراوش حنا الجزائريين. اما اذا كان هذو الانبطاحيين جماعة جربوعه وهذو، حنا نقول لك حنا ماناش منكم. القضية ما تقاسش بالسلاح، الموضوع مش موضوع عندهم سلاح ولا ما عندهمش، والموضوع مش موضوع عندهم المال ولا ما عندهمش، ما هذا موضوع لا يعنينا. احنا الموضوع موضوع نيف، موضوع نتاع انافه، موضوع نتاع كرامة، وموضوع نتاع عزه نفس. انا ما يجينيش بو صنداله، يجي لي بو صنداله الاماراتي لابس 45 في كراعو، يجي لي انايا يقول لي دير تطبيع مع اسرائيل، دير تطبيع مع اختك oui، هاي اللغة اللي كنت تقلها، ما نديرش تطبيع وقوت بيك بالمليارات اللي عندك، اي من الاخر، هيا ارفد قندورتك وقوت اخرج. هذه يسموها الجزائر، ما يسموهاش المروك، هذه يسموها الجزائر. تتعامل باحترامك ما مش ما عندكش حاجة واحدة اخرى، لانهم جاوا حابين يفرضوا التطبيع على الجزائر. ما تفرضش عليا التطبيع، انا مانيش المروك، انا يسمونا الجزائر. نموتوا هنا على نموتوا، عندنا الموت اعز من الحياة، الموت نموتوا عزاز، نموتوا عزاز ونموتوا بكرامتنا، وما نعيشوش اذلاء كيما المراة اللي تروحوا تقولوا لهم على النساء تاعهم والرجال تاعهم. كيف راك غلط في العنوان يا الاماراتي المستخدم، نقولها لك درك يا الراعي، راك غلط. رد بالك تحط في، رد بالك دير في ذهنك اننا عبيد عندكم، واننا نتباع ونتشاو عندكم. خاطر امر يعني والله عجب، والله غير عجب. يا ديروا يا تدخلوا للتطبيع، يا نديروا لكم مؤامرات ونقسموكم. قسمنيش انا، ما نتقسمش. نعرفوا احنا ابناء وطننا وابناء بلادنا، ونعرفوا واش نسواو. من الاخر هذا كلام من الاخر. التقرير تاع التلفزيون الجزائري برافو اللي دار، والله غير راجل وليد راجل اللي كتب التقرير هذا، وزنده نستعرف به. هذاك واش تستاهل الامارات، وهذيك اللغة اللي تتقال للامارات. ما تربيتوش، حنا قادرناكم قادرناكم، ما فهمتوش قرار برواحكم، هذا هو مقرب، ما عنديش هضره واحدة اخرى نقول. سبحان الله، تحوسونا نقوقوا لكم والله، نطابسوا لكم والله. واش خلاص كي عاد عنده الدراهم بوصنداله، بوصنداله كي عاد عنده الدراهم وعنده عنده الجواري، اروح انت نجي هنا نقول له، نقول له ها سيدي هاك الامارات قاوم من الاخر، هيا طير سمعوا لي وقعد كلام النبي اللي عنده واللي قاعد مع عيال ولا تفرقوا ديروا كيف ما. لاننا قعدنا حاول انا نحاول اني نتمالك اعصابي قدام هذه المواقف، ومن بعد كي نلقى جزائري كاتب لي مقال عنده الامارات عندها 1000 مليار، ومن بعد كي عندها 1000 مليار وعندها 1000 مليار، انا نطابس لها انا ولا نهبطها سروالي انا؟ الامارات كي عندها 1000 مليار نهبط سروالي مروكي انا ولا؟ شنو انا عرفت ماذا والله غير كاين كتاب ولا غير الكتابات تاعهم تفوت عنده كي الجمهورية قسما بالله. يلا غير normalement دير هذه واحد يجي capture d'écran يطبعها ويدير كي الجمهورية يقول شوف القوة واش راهم يكذبوا. الامارات قال له عندها 1000 مليار، ايه عندها 1000 مليار، ايه من بعد، ايه من بعد مروكي انا دخل علي 1000 مليار. واللي كتب التقرير تاع التلفزيون راجل وزنده ونستعرف به، والله غير هذيك هي اللي قال اللغة اللي تليق للامارات، وهذاك هو الكلام اللي يسمعوه سخ ودنيه. تحية ليه، والله غير تحية للتلفزيون الجزائري هذاك التقرير. كي عاد بوصنداله يجي انا يدير لي طنطان، وانا يجي يشوكل عليا في بلادي.